ذاكر يبقى تذاكر. خلاص يا دكتور هذاكر، خلاص يا دكتور هذاكر، بس قول لي اعمل 3 حاجات يخلوني اوصل لحلم ان شاء الله الفتره اللي جايه. هقول لك تعالى. اولا يا صديقي الجميل، احذر المقارنات. يا اولاد دايما بقول ان محدش يعرف يلبس عبايه حد، محدش يعرف يعيش حياه حد. انت ليك حياتك ودنيتك ودماغك وفهمك واستيعابك وحفظك، والدك ووالدتك وبيتك ودنيتك. يعني انت في حياه وغيرك في حياه، حتى لو متشابهين في بعض الحاجات. مستحيل تتقارن بحد تاني. اوعى تقارن نفسك باي حد. بيذاكر اكتر مني، هيجيب اكتر مني، مش بتاعتك. وقال ليس للانسان الا ما سعى وان سعيه سوف يرى. انت مطلوب منك السعي فقط. زميلك اشطر منك مش مشكله، مش معيار. بيجيب درجات احسن منك في امتحان الدرس مش مشكله، مش معيار. المدرس بيحبه اكتر منك مش مشكله، مش معيار. المعيار يا اولاد في الاخر توفيق ورزق بتاع ربنا سبحانه وتعالى. السعي مهم، عشان كده بقول لك اسعى وهات اخرك. اخرك ده مش زي اخر فلان، حتى لو اخر فلان ده اعلى منك مش مشكله، المهم انك انت بتجيب اخرك. فاوعى تقارن نفسك بحد. طيب ثانيا، الفتره اللي جايه استعين على قضاء حوائجك كلها بالكتمان. اوعى تتكلم، اوعى تقول لحد بعمل كذا، اوعى تقول لحد بتذاكر كام ساعه، اوعى تقول لحد انا بصحى الساعه كام او بعمل ايه. زميلك بيسالك عامل ايه، كويس والله الدنيا كويس، ماشي الحال، دعواتك، وربنا يوفقك انت كمان ويوفق كل الناس، وربنا يا رب يكرم كل الناس بالمجموع اللي بيحلموا بيه. تمنى الخير لغيرك ان شاء الله، باذن الله الخير يجي لك، ولكن الكتمان ثم الكتمان ثم الكتمان. اوعى تتكلم مع اي حد، خلاص ما تتكلمش مع حد. ها طيب اخيرا يا شباب هديكم هديه. الهديه الا وهي في رمضان كل يوم معاك دعوة لا ترد. ايه ده فعلا؟ والله دعوة مستجابة بجد. والله بجد. على الفطار كل يوم قبل ما تفطر ادعي الدعوة بتاعتك وثبتها. ايه الدعوة دي؟ حلمك اللي انت نفسك فيه، واسرح بخيالك، زود عليه اضعاف اضعاف اضعاف. والله سبحانه وتعالى على ذلك قدير، ولا ينقص من ملكه شيء سبحانه وتعالى. يبقى شباب في رمضان معانا 30 يوم ب 30 دعوة مستجابة. ادعي اللي انت بتحلم بيه كل يوم، باذن الله ده هيكون السبيل والطريق لتحقيق كل احلامك. ابشر خير ان شاء الله يا اولاد. واسال الله سبحانه وتعالى في هذه الايام المباركه ان يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، وان يتم عليكم بالخير، وربنا يا رب يوفقكم ويكرمكم وتوصلوا للي بتحلموا بيه، وتجيبوا المجموع اللي بتحلموا بيه واعلى من كده بكتير، وتخشوا الكليه اللي بتحلموا بيها. اللهم امين. انتوا وكل الناس اللي في ثانويه عامه. يا ترى هوصل لحلمي ولا لا؟ يا ترى هقدر اكمل وسط كل الضغوط النفسيه دي ولا لا؟ يمكن كل سنه بعيش معاكم نفس المشاعر اللي كنت حاسسها ايام الثانويه العامه بتاعتي. كانت مشاعر صعبه. اما قعدت دلوقتي بامانه كده في هدوء وقعدت افتكر انتوا يا ترى حاسين بايه؟ يعني حسيت ان جواكم مشاعر صعبه جدا جدا جدا. كل حد فيكم مش بس شايل حلمه، هو شايل حلم اهله، حلم ناس كتير بتقول له نفسنا تكون انت الدكتور اللي جاي او المهندس اللي جاي او اي مجال بتحبوه يعني، او اهلكم نفسكم تكونوا فيه. بقيت شايل مش بس حلمك لوحدك. امر متعب، امر نفسيا صعب جدا طبعا، لكن صدقوني ربنا راسم لكل حد فينا خطة. احنا بس بنعافر وبنجاهد علشان يعني ننال الحاجة اللي ربنا عاوز يديها لنا. خليك واثق ان المجموع اللي جاي في اخر السنة ده هدية من ايد ربنا. احنا علينا بس نسعى ونجتهد، علينا نعمل اللي علينا. اتكالك على ربنا هو اللي هيديك الدفعة لقدام. ما تجيش تقول لمدرس ازاي الم التراكمات، انا حاسس اني ضايع. يعني عارفين انتوا عاملين زي ايه؟ زي واحد ماشي في الشارع وكلب هجم عليه. هل هيسأل اهرب ازاي؟ لا، هيجري على طول. اشتغل، اتكل على ربنا وعافر. مفيش حاجة اسمها كلام تحفيزي لطالب ثانوية عامة. تحفيزك هو الحلم اللي جواك، هو الهدف اللي بتسعى ليه. ربنا بيقدر كل المشاعر الصعبة اللي بتحسوها، كل الضغوط اللي جواكم. ثقوا في ربنا جدا. انا يمكن اليومين اللي انا جيت فيهم دول جه جوايا ان احاول اكون يعني بعمل سبورت ليكم علشان تكملوا رحلتكم. ربنا شايف تعبكم، مهما كان التقصير، مهما كانت التراكمات، هتقدر تكمل وتقدر تلم لو اتكلت على ربنا وعملت اللي عليك وبدأت من دلوقتي.